رسمالي موعد ثابت كل صباح معكم في لقاء المفتوح. الدكتور عبد الإله المدني أخصائي في طب الأطفال. صباح الخير. صباح النور. كي صبحتوا دكتور؟ كل شيء بخير الحمد لله. الحمد لله. معك طيلة الأسبوع تعرفنا على مجموعة ديال الحالات المرضية اللي كتخص الوليدات ديالنا، وآخر ما ختمنا به البارح هو مشكل عند واحد السيدة من سلا لاله خديجه. تكلمت على وليدها اللي ملي كيكون ناعس انه كيدير واحد الصوت بالسنان ديالو، كيورك على السنان ديالو. تسائلت وهي في حيره من امرها. معك الدكتور عبد الاله المدني غتجلى هاد الحيره ان شاء الله اليوم. تفضل. ان شاء الله ان شاء الله. دونك هذا المشكل ديال كنقولوا حنا تيكنزو سنانو في النعاس، اللي بعض المرات تيكون الطفل في واحد الغرفه وانت في غرفه وتتسمعوا، وكاين حتى عند الكبار اللي كيعطي واحد الصوت خايب ما تيخليش الناس اللي حداهم ينعسوا، وكتحس ديك الطفل تيكون معذب. والمشكل الكبير ديالو هو السنان ديالو تيبداو يتهرسوا ويتفرتتوا مع الوقت، لان تيهرسوا ولا تيشقوا ديك السنان ديالهم. هذا المشكل داخل في المشكل ديال لي تروبل دو سومي، ديال كاع المشاكل اللي داخلين في النعاس، بحال اللي هضرنا عليه ديك والبحث التبول لا ارادي، بحال الاطفال اللي ما كينعسوا تيبقاو يحركوا رجليهم بزاف، كيتسموا سيندروم دو جومب سون روبو، كيصبحوا عيانين وما تيقدروش يتحركوا، بحال الناس اللي كينوضوا يتمشاو في نص الليل، ولا الناس اللي كيهضروا في الليل. اذا كاين بزاف الامراض اللي كتبان في النعاس والاعراض، وهذا واحد منهم. نعم. شنو العلامات ديال هذا المرض؟ هو بان ديك الطفل تيبقى يكنزز ديك العضلات ديال الحلك اللي كيسدوا الفم، بحال دي كونتراكسيون، بحال كيجيو التسنج ديالهم الا بغينا نقولوا. اذا ديك السنان في الطبيعه ما تيخصهمش يتلاقاو، يلا الا كنا كناكلوا ولا الا كنا كنبلعوا، والا ديما تيبقى واحد الحله صغيره اللي مفتوحه شويه. نعم. طبيعيه اللي كتبقى بيناتهم. نعم. اذا هاد الاطفال حتى في السياق بعض المرات ما كتردولهمش البال، مره كتلقاهم بحال كيكنزوا ديك العضلات ديال بحال كيزير سنانو، ما تيحكهمش، ما تسمعوش ديك الصوت، ما كاينش ديك التكنزيزه، ولكن مره تلقاه تيسد على سنانو بحال هكا ويزيد، وتتكون عنده الاكثريه هذا علاقه مع لا نيرفوزيتي، تيكونوا اطفال عصبيين بحال نقولوا حنايا، عندهم دو لونغواس وتيكونوا تيعيوا بزاف وما تيبغيوش واحد الوضعيه، عندهم خوف، عندهم غضب. نعم دكتور. اذا بحال اللي قلت لك المشاكل ديال هاد البروكسيزم كيتسمى بالفرنساويه، ولا هاد الناس الاطفال اللي تيحكوا سنانهم تيعطينا بان اولا السنان تيمشيو، ثانيا تينوضوا في الصباح ديما ديك الاطفال يبغي يحك السنان ديالو، هذا بحال كيضربوا الضوء، لان ديك العروق الداخليه تيولوا بحال تيتعراو، ولا تيضروه ملي يجي يغسل سنانو في الصباح كيبدا يضروه. كتلقى عنده الحريق ديال ديك العضلات ديال لا مشوار الفك، ملي كيحل يجي يحل فمه ولا يهضر بحال الا كيضروا ولا عيان، بحال ما كنديروا الرياضه. نعم. يكونوا هذا كتلقى ما تيقدرش يحل فمه بزاف بحال الاطفال كاملين، كيكون الحله محدوده. مع الوقت كيبداو يضروا الودنين، تيولي ديك الحريق تيمشي في الوجه كامل بعض المرات، والراس كذلك تقريبا. وحريق الراس كيكون ديما عندهم تقريبا اكثر من الاطفال الاخرين، وديما عندهم واحد الشبه ديال العيال، لان هذا الشيء كيجي في واحد المرحله ديال لو سومي ليجي اللي فيها الطفل خصو يدير حنان، خصو يرتاح. كنتخلصوا من ديك الافكار وديك الشيء اللي عندنا في مخنا ما نديرو، بحال واحد الفلتر تيكون بحال واحد التصفيه ديال، هو في ديك اللحظه تيكون بحال تيقاسي، اذا تاثر له على النعاس ديالو في ديك اللحظات. نعم. نعم. الا سمحتي دكتور ناخذوا الام خديجه من سلا تكلم معك مباشره، ويمكن نعطيوها علاج او وصفات طبيه تمشي عليهم. لاله خديجه صباح الخير. صباح الخير اخت جيان، شكرا بزاف على الاستجابه للطلب ديالي. شكرا. مرحبا. لا مرحبا، تفضلي. مرحبا دكتور. انا هاد العلامات اللي هضرتي عليها تقريبا كلها عند ولدي، وخصوصا بعد الليالي الليل كله ما كينعش، كيبات الليل كله هو هذاك الصوت لدرجه انا دابا تقريبا نقول لك شي 4 سنين هذه انا النوم ديالي مضطرب. يعني انا تيديرونجيني في الاول، كنت كنوض تنضطر نحلو مسكين فمو باش شويه زعما داك الصوت خص كيكون مريض، كتكون فيه السخانه بزاف، شي مرات كيكون شويه، كيكون بعد الليالي كتكون خفيفه ماشي بزاف، وبعد المرات الليل كله حتى للصباح.
ما زعما المشكل. شحال في عمره لاله خديجه؟ 5 سنين. 5 سنين. كينعس معك في نفس الغرفه تقريبا؟ كيخاف بزاف، اضطريت انني نجيبو حدايا. كيخاف، كيبات الضو شاعل عليه الليل كله، الا طفيتو غير شويه خصنا نشعل له الضو. امتى بدات عنده هذه الحاله تقريبا؟ تقريبا انا منين نوض السنينات وليت كنحس بهذا المشكل هذا. هو ديجا فاتح، ما عرفتش واش مشكل كان عنده عام فاتحه دكتور على كان عنده غفلي على مستوى النبوله. ما عرفتش هاد المشاكل هاد. لا هذا ما عندوش حتى علاقه مع هذا المشكل ديال النبوله. هو فعلا كيبدا مع السنينات اللي ملي كيبدا الطفل السنان ديالو كاملين تيقدر يبدا. وهذا المشكل ديال الخوف خصك تحيدو منه، لان ما تحلش مشكله العسل حداك. وهاد الاطفال بحال اللي قلت تيكون عندهم مشكل ديال لونغواس ديال الخوف وهذا، ولكن تيخص تغلب عليهم قبل ما ينعس. تعاود له شي حاجه، دير له واحد الماساج، تحاول تخليه بانه يرتاح، وبان تقول له ما خصكش تخاف، بان تطلق له واحد شويه الموسيقى، هذا دير له واحد الضو غير خفيف على ما تيولف. وتحاول ينعس على الجنب ديالو. صعيب بان تخليه الليل كله، كنعرف انه الدراري كيدوروا في ال5 سنين. غير تحاول تفسر ليه، لانه واخا كيفيق تيدور، تكون في راسو تقولها له المره الاولى والمره الثانيه باش اللسان ما تيزيدش يطيح اللور. ملي كنعسوا على ظهرنا حتى اللسان ما تيطيح اللور، حتى الفك تيرجع اللور. اذا كتزيد تلصق السنان بيناتهم، لان هاد الاطفال حتى المخ ما تيكونش كيوصلوا من الاكسجين بزاف. الا كان الليل كله هو عنده هذا المشكل. وفي الحاله الا كان بزاف وكثير وكيبداو يحلموا، كيخص لازم تشوف واحد الطبيب، يا اما نورولوج، يا اما طبيب ديال الويغير الحاد، يا اما الطبيب ديال الرئه اللي باختصاص كيعرفوا في هذا المشكل، ولا طبيب الاسنان اللي كيعطيو واحد بحال واحد الجلده اللي كيدخيها الطفل في فمو ملي كيجي ينعس، اللي كتخلي السنان ما تيتلقاوش وما كيبقاش هذا المشكل. لان المشكل الصعيب هو بان الاطفال ما تيديروا 10 سنين 15 عام تيولوا السنان عندهم كلهم مفرتين بحال هذا. واحد الملاحظه دكتور، هو اصلا خالق عنده الحلاقم كبار، وكيقول لي اي طبيب كندي كيقولوا لي متقوبين وكبار عنده، ما يكونش هم عندهم ما يدير بهم. يعني واخا دابا شحال هادي زعما ما ناضوا عليه ماشي مشكل. لا لان ما ناضوش عليه، ولكن متقوبين عامي بالميكروب وما تيوصلهمش الدواء. لان ما تيبقاش في ديك الشرايين اللي كيدوزوا الدواء حتى هما تيموتوا تيتسدوا. اذا بحال شي حاجه زايده، وكتولي كتخمج مره وما تصلح ليه والو، غير سد عليه الحلق كتكمل عليه في الاختناق في الليل. لان ملي كنعسوا في الليل جميع العضلات مرخيه، اللسان تيطيح اللور، التنفس، لان حتى المخ هو اللي كيقول لنا طلع النفس، هبط النفس هو تينعس. اذا تيولي الطفل بحال مخنوق، شي واحد خارقو الليل كامل. شكرا خديجة، راضية مزيانة، خدتي الإجابات. شكرا بزاف. شكرا لك لاله خديجة، ريحتني شوية دكتور. الله يجازيك بكل خير، جمعة مباركة إن شاء الله. شكرا خديجة. دكتور عبد الإله المدني أكيد عطيتيها بعض النصائح يعني الطبية أنه ينعس على جنبه. هذه مسألة اللي هي مهمة، يعني تقابلوا في هذه المسألة ياك دكتور؟ نعم لا وي. 5 سنين صعيبة شوية باش يبقى على جنب واحد، خصو يولف له، ياخذ له الوقت. نعم. الطفل يكون واعي بهذا الشيء، كنفسروا له المشكل ديالو. وبالنسبة للجلدة اللي ممكن تمشي عند الطبيب ديال الأسنان، كاين هذوك الحالات اللي كثيرة بحال هكا، كيديروا غير ديك الجلده وكيجبروا كيتيسير بحال اللي قلت لك. بالاضافه لان الدور ديال الام راه هو الدور الكبير، وهي الوظيفه الكبيره، خاصها تهدنو وخاصها تحبو وتهتم به اكثر. نعم. وتيكون معاهم بزاف الامراض بحال اللي قلت لك الاخرين، بزاف تيكون عندهم هاد البروكسيم، تيكون تيهضروا بالليل، تيكون يقدر تيتمشى بالليل، تيجيه بوغطات اللي كنقولوا حنا بوغطات بالدارجه، هو بان الطفل تيفيق قبل المخ ديالو، هو فايق والمخ ناعس ولا العكس. نعم. ديك اللي كيبغي ينوض ما تيقدرش، كيحس راسو فاق وتيبغي يحرك شي صبعو ولا يدو، هذا ما تيقدرش. البغطات كلنا دكتور كندوزو من هاد البغطات. نعم. هذا المشكل ديال امراض النوم ولا النوم عند الطفل مهم بزاف، ونقدر نعطي واحد الاسبوع ان شاء الله. علاش لا دكتور عبد الاله المدني كثير، ومع الاسف ما كاينش الاختصاصيين فيه ولا حوايج ساهلين اللي يمكن يحسنوا. نعم. شكرا لك دكتور عبد الاله المدني، اخصائي في طب الاطفال بالرباط. شكرا على كل المعلومات الطبيه والصحيه اللي ما كتبخلش علينا بها. الى اللقاء.